Herzlich willkommen bei A22, Lektion 13, Teil 3. Ahlan wa sahlan bikum fi akhir al-juz min al-dars al-13. Al-juz ist das Sahel Latif, yani unsere Lernziele. Ich kann sagen, wie ich am besten lerne. Hadafna hina in ihna nitalim ba'd al-jumal, ازاي ان احنا نتكلم عن افضل الطرق اللي بنتعلم بيها. تمام، هنا عشان بس نسترجع مع بعض، am besten دي اللي هي التصعيد بتاع gut، عندي gut besser افضل am besten بافضل طريقه او بافضل شيء يعني. اوكي، fangen wir an. Hier haben wir unsere Wörter, عندنا هنا الكلمات بتاعتنا aus dem Bildlexikon, من Bildlexikon. Und die Frage ist, السؤال, wie lernen Sie am besten? Wie lernen Sie am besten? يا ترى انت بتتعلم بأنهي أفضل طريقة أو إيه أفضل طريقة بتتعلم بيها؟ فهنستخدم الجملة دي سهلة جدا. إيش lerne am besten durch. أنا بتعلم أفضل شيء عن طريق. بعد كده هحط الكلمة زي ما هي. تمام؟ Ich lerne am besten durch Vokabelkärtchen schreiben. Vokabelkärtchen, Kärtchen دي اللي هي تصغير كلمة Karte، يعني الكروت صغيرة يعني. تمام؟ وVokabel اللي هي المفردات. فعن طريق ان انا اعمل كروت كتابة المفردات. طيب، او عن طريق ان انا اكتب كروت المفردات. اوكي. Nachrichten hören. Nachrichten hören بمعنى ان انا استمع الى الاخبار. كلمة Nachrichten برضو من الكلمات اللي ليها اكتر من معنى. Nachrichten هنا معناها الاخبار، news، لكن Nachrichten كمان ممكن تبقى بمعنى مثلا خبر. eine E-Mail مثلا is eine Nachricht، او ال SMS برضو بيقولوا عليها ich habe dir eine Nachricht geschickt او كده. طيب، بس ده مش المعنى اللي احنا عايزينه، عايزين معنى Nachrichten اللي هو الاخبار. طيب، فيلم anschauen، تفرج على الافلام، فيهاش مشكلة. ich lerne am besten durch Wörter übersetzen، ان انا اترجم الكلمات. Ich lerne am besten durch Lieder mitsingen. Lieder دي غير leider خالص، يعني Lieder بالإي إي لما بعكسها إي إي، عشان برضو ناس كتير بتتلخبط، بتبقى leider، leider اللي هي unfortunately أو للأسف، إنما Lieder يعني الجمع بتاع das Lied، وليد يعني أغنية، Lieder das bedeutet أغاني. mit singen اللي هو singen مع الأغنية. تمام؟ إن أنا عن طريق إن أنا أغني مع الأغاني. أوكي، durch Sätze aufschreiben، إن أنا أكتب الجمل. Fehler korrigieren. Fehler korrigieren إن أنا أصلح الأخطاء اللي أنا بعملها. Ich lerne am besten durch Wörter wiederholen. Wiederholen يعني إيه؟ يعني يعيد، عن طريق إن أنا أفضل أقعد أعيد وأزيد في الكلمات. Zeitschriften lesen. إن أنا أقرأ المجلات. Entschuldigung. Zeitschriften. Viel sprechen. إن أنا أتكلم كتير. Bilder zeichnen. إن أنا أرسم صور. Sätze nachsprechen. إن أنا أقول ورا حد. يعني أقول جمل ورا حد. أكرر الجمل ورا المدرس مثلا أو ورا فيديو أو كده. Grammatik Aufgaben lösen. عن طريق إن أنا أحل الأوفجابن بتاعة القواعد أو تدريبات القواعد. طيب، sehr schön. Jetzt. Wie lerne ich am besten Fremdsprachen? إزاي بتعلم اللغات الأجنبية بأفضل الطرق؟ Lesen Sie den Ratgeber. هو بيقولك اقرأ النص ده، واللي هو Ratgeber اللي هو نص بيديك نصائح يعني. Auf Seite 77 ما علينا. Welcher Tipp aus dem Bildlexikon passt am besten zu den Lernertypen؟ وهنا نخلي بالنا الفرق ما بين Tipp وTyp. تمام؟ Tipp يعني إيه؟ يعني نصيحة. تمام؟ فأنهي نصائح من البيلد لكسيكون اللي احنا لسه شايفينها دي، أنهي نصائح بتناسب أنهي تيب؟
وتيوب ده يعني نمط، تمام، او نمط من المتعلمين، تمام. فهنا ich habe fünf Lerner-Typen، عندي خمس انواع من الدارسين او المتعلمين، تمام. عندي der visuelle Typ، الكلمات دي مش مهمه خالص، يعني اللي هو التصنيفات دي مش مهمه، مش لازم اعرف يعني فيزوال، يعني مش كلمه هستخدمها يعني، تمام. der visuelle Typ اللي هو البصري، der auditive Typ اللي هو السماعي، der communicative Typ التواصلي، der cognitive Typ اللي هو التحليلي او الذهني، und der haptische Typ اللي هو الحسي اللي بيحب يلمس الاشياء، تمام. التصنيفات دي يعني ايه، مش زي ما قلنا مش كلمات تهمنا قوي نستخدمها. طيب lesen wir jetzt zusammen wie lerne ich am besten Fremdsprachen. Man muss natürlich so viel wie möglich üben. لازم طبعا ان احنا نعمل üben، نتدرب so viel wie möglich. و so viel wie möglich هنا ده يعني ايه، زي as much as possible او بالعربي يعني زي يعني كتير على قد ما بقدر، تمام. aber jeder lernt anders، لكن كل واحد بيتعلم بطريقه مختلفه. und deshalb لذلك gibt es viele Wege، هناك العديد من الطرق، تمام. اوكي، وهنا Wege دي يعني بمعنى الطريق بجد اللي هو الway، مش الطريق اللي هو الميثوده اللي هي الطريقه، تمام. يعني هنا اكن زي ما بقول ايه، هناك يعني العديد من الطرق، كل الطرق تؤدي الى روما مثلا او كده، فدسن دي فيج. طيب نمبر 1، der visuelle Typ muss alles sehen. الراجل الفيجوال ده لازم ان هو يشوف كل حاجه. ihm helfen Bilder und Farben، بتساعده ايه، الصور والالوان. 2، für den auditiven Typ ist der Klang einer Sprache wichtig. Der Klang اللي هو الـ sound أو الرنة بتاعة اللغة يعني مهمة. Er muss die Sprache oft hören، لازم يسمع كتير، und lernt gern mit Liedern und Musik، وبيتعلم أفضل أو يعني بيحب يتعلم بالأغاني والموسيقى، تمام. Der kommunikative Typ findet Sprechen am allerwichtigsten. والكلمة دي مهمة. Am allerwichtigsten يعني أكثر شيء مهم. Yeah. فهو الشخص التواصلي ده بيشوف إنه التحدث هو الأكثر أهمية يعني. Ohne Sprachpraxis kann er keine Sprache lernen. وهنا Praxis اللي هي practice أو الاستخدام، التطبيق بتاع اللغة يعني. عندي كلمة theory und Praxis، النظرية والتطبيق، تمام. فبالتالي Sprachpraxis اللي هو الاستخدام، استخدام اللغة، تمام. فهو بيحتاج ان هو يستخدم اللغة دي علشان، وبيحتاج ان هو يتكلم عشان يتعلم. Der kognitive Typ findet Grammatik sehr wichtig. شايف الجراماتيك مهم. Er möchte zuerst die Regeln verstehen. هو في الأول بيبقى عايز إن هو يفهم الريجلن، القواعد، تمام. Der haptische Typ arbeitet sehr gern mit seinen Händen. الراجل الحسي ده أو الهابتش بيشتغل أفضل أو بيحب يشتغل جدا بإيديه. Er möchte sich bewegen, بيحب ان هو يتحرك. Dinge in die Hand nehmen، وان هو ياخد الاشياء في ايديه. Oder etwas aufschreiben، وان هو يكتب الاشياء، الجمل مثلا. Zu den meisten Menschen passt nicht nur ein Lernertyp. هنا عندي passen، passen يعني ايه، يعني يناسب، تمام. فwenn ich sage die Methode passt zu mir، الطريقه دي بتناسبني، فهو بيقول انه لاغلب الناس مفيش طريقه واحده بس بتناسب اغلب الناس يعني. und dann stellt er die Frage، وبعدين بيسالك welche passen zu ihnen، ترى ايه الطرق او ايه اللعنه اللي بتناسبك، تمام. احنا كده قلنا هنا كل الكلمات بالظبط.
الأوفجابة هنا يعني أنا مش هعملها لأن هي ما فيهاش حاجة، هي سهلة قوي. مجرد إن أنت بتقول der visuelle Typ muss, also jetzt für den visuellen Typ zum Beispiel, was passt hier, zum Beispiel Filme anschauen passt zu dem visuellen Typ, zum Beispiel Bilder zeichnen, das passt zu dem visuellen Typ, Vokabelkärtchen schreiben, das passt auch zu dem visuellen Typ, لازم يبقى شايف الحاجة مكتوبة قدامه und so weiter. فيعني انت بس مجرد ان انت بتشوف ايه من ده اللي بيناسب كل تيب من دول. طيب نيجي هنا للجزء ده، ده الجزء اللي يهمني اكتر، ازاي ان احنا نتكلم عن نفسنا، ايه الحاجة او welche Methoden helfen uns am besten، ايه الطرق اللي بتساعدنا افضل شيء. فداس ist aus dem Arbeitsbuch، دي أوفجابة من الأرbeitsbuch، يعني هي تدريب على الجمل دي. الجمل هتلاقوها موجودة في كتاب الكورس، بس خلينا نبص على استخدام الجمل في إطار يعني تكست. فمثلا A am allerwichtigsten sind Tests، فأنا هنا ممكن أقول أستخدم am allerwichtigsten ist كذا، تمام؟ am allerwichtigsten مثلا sind Tests، am allerwichtigsten sind am allerwichtigsten ist Nachrichten hören, am allerwichtigsten ist Vokabelkärtchen schreiben. طبعا هنا sind عشان Tests da مفرد. Okay. Ohne Tests lerne ich keine Grammatik und keine Wörter. تمام. أنا معلمة على الجمل اللي يعني الجمل الريدمتل أو اللي هي الجمل اللي بتساعدنا في التحدث، دي اللي أنا معلمة عليهم. هنا ما فيش مشكلة، من غير التستس مش بعرف إن أنا أتعلم جراماتيك وكلمات. فواحد تاني بيرد عليه wirklich Tests helfen mir gar nicht. التests مش بتساعدني ابدا. فبالتالي ممكن ان انا اروح برضو لو اتكلم على حاجه مش بتساعدني اقول مثلا فيلم helfen mir gar nicht. تمام؟ وده ليدا helfen mir gar nicht. Entschuldigung. Nach einem Test vergesse ich oft vieles wieder. هو بيقول ان بعد التست بينسى كتير. بعد كده ich finde es wichtig dass man die Sprache so viel wie möglich übt. فهنا عندي ich finde es wichtig, dass أنا شايف إنه مهم إنه، تمام؟ وعندي هنا برضو اللي كنا شفناها في التكست so viel wie möglich اللي هو يعني إيه as much as possible، يعني إن إحنا نتدرب على اللغة يعني على قد ما نقدر. ثواني هنا مش باينة قوي. Ich schreibe mir oft Einkaufszettel auf Deutsch. يعني ما علينا، هو بيكتب ورقة الطلبات بتاعت السوبر ماركت بالألماني. بس خلينا نكمل هنا. Ich muss neue Wörter oft wiederholen. ممكن برضو أننا أستخدم Ich muss كذا كذا machen. فمثلا Ich muss Sätze aufschreiben. Ich muss Vokabelkärtchen aufschreiben. Ich muss Filme anschauen. وهكذا. Sonst kann ich sie nicht merken, kann ich sie mir nicht merken. غير كده otherwise مش هقدر ان انا يعني احتفظ بالكلمات دي في مخي. Ich lerne zum Beispiel Vokabeln beim Zähneputzen. وبعدين بدي مثال ان هو بيتعلم الفوكابل وهو بيغسل سنانه. بعدين هنا برضو الجملة دي مهمة. Für mich gibt es nur einen Weg. بالنسبة لي هناك طريق واحد. Grammatik, Grammatik und noch einmal Grammatik, اللي هو ايه قواعد القواعد ومرة كمان القواعد. فهنا بالنسبة لي الجمل دي بس هي اللي مهمة، تمام؟ تقدر ان انت تختار اي جملة منها وتتكلم عن نفسك. Wie lernen Sie am besten؟ ازاي انت بتتعلم بافضل او ايه افضل الطرق اللي بتتعلم بيها؟ Sie können die Sätze gerne in den Kommentaren schreiben. تقدر ان انت تكتب الجمل زي لو انت حابب يعني في التعليقات، مفيش مشكلة. Ja, dann machen Sie auch die Seite 8 und 10 im Arbeitsbuch, die Übungen. Vielen Dank und bis zum nächsten Video.